اللي ما عمري كنت كنتخيل في حياتي انني غنكون واقف هنايا. بيان سور قصر مليح وكتهز الفنانه مليون الحمد لله. كاع الناس تبارك الله دازوا هنا فاتهم واحد النهار غتكونوا هنا ان شاء الله. وصراحه ما خلينيش سيرة ما نقول شفتو مزيان. اذا نديرو كتيب مناجر اسرار اكس دو سوسيتي، والحمد لله يعني عنده واحد المسيره ديال 7 سنوات و6 اشهر، والحمد لله هاد المده هادي بطبيعه الحال سبت لنا بزاف وكنتمنى ان الباركور ديالي انا نعطيكم شي شويه انكم تستافدوا فيكم ان شاء الله حتى نتوما تحققوا بزاف ديال الانجازات. اول حاجه انا نضربكم على الانجازات. انا بديت في الموا 12 2011 بالضبط لو 25. هاد لا ديسيزيون اللي خديت بيان سور ما جاتش من الفراغ. لي دو سوسيتي جايين الافلاس لسبب بسيط، هو انه السيكتور اللي كتخدم فيه كان ضعيف. لي زاباري تيليبوتيك والشركه الثانيه واحد لوبيراتور معروف في المغرب. المشكل اللي وقع هو انه كيقسموا لا كوميسيون تقريبا 70%. في هذه الحاله بديت كنقلب على حلول. كنقلب على حلول نهار الصباح جي. علاش؟ لان ما يمكنش نرجع نخدم في الوظيفه، لان انا ولفت مقاوله والحمد لله تعرفت على فوغيغار وبديت اللهم لك الحمد كان احسن قرار اللي خديته في حياتي. لان هاد النتيجه الوقفه اللي كتشوفوها دابا ناتجه على القرار اللي خديته لو 25 12. تبارك الله على الناس اللي خداو القرار، وتبارك الله على الناس ان شاء الله اللي غياخذوا القرار. شنو بالتوفيق ان شاء الله. درت ماناجر الحمد لله في السنه، وماناجر سبحان الله العظيم كنشوف واحد الغوفوني الحمد لله اللي حققته، اللي كنت كنضرب عليه تمام في السوسيتي الاولى والثانيه، وكان كيجيني كان مجهود وديما كنخاف ديما خايف. الحمد لله درت بان ومن بعد 3 موا من ماناجر عام و 3 شهور. عام و 3 شهور كنحبس دو سوسيتي، والحمد لله خدت واحد الانجاز. خديت واحد لافواتور ديالي لا بروميير فواتور اللي ما فكرتش واش تكون عندي فلوس ولا لا. هادشي الحمد لله كان فوغيغار. الانجاز الثاني فوريفر تو درايف. اسمحوا لي le diapo, s'il vous plaît. Bonjour. Arrière. Oui. Arrière. Merci. Arrière. C'est bon. Merci beaucoup, Smagna. Merci. إذا الإنجاز اللي كان أمور هذا هو أنني الحمد لله شوفنا كان الانجاز ديال فوريفر تو درايف نيفو 1. الحمد لله سيت فيتوار ديالي درتو في لو موا 3 2015 ولو موا 9 2015 بالتوارك. كان الانجاز الثاني فوريفر تو درايف نيفو 2 في لو موا 11 2018 ولو موا 12 2018 درت الحمد لله فوريفر تو درايف نيفو 3. كان عندي واحد الامل مع هاد السياره هذه اللي هي كوكسينال، الحمد لله تحققت في لو موا 1 2019. إذا هاد الإنجازات بطبيعة الحال كنت كنشوف لي فواياج، كنشوف المغاربة تبارك الله لحقوا كيمشيو لي فواياج. 2013 كانوا مشاو لهاواي وكنت وعدتهم أنا غنكون معاهم. فعلا مشيت لونجلتير في 2014، دالاس في 2018، فينيكس في 2018 وستوكهولم الحمد لله لو موا 4 2019. Allez Younes! ميرسي بوكو. إذا جا واحد الشيرمان بونيس وكنت كنسمع ديما النصيحه ديال المجموعه ديال الاخوان، خدم على التشالنج اخي يونس، خدم على التشالنج. الحمد لله تحقق لنا التشالنج الشيرمان بونيس نيفو 1. كان بطبيعه الحال كان موراه مجموعه ديال كان عمل كان اجتهاد كان مجموعه ديال الحويجات. اذا هذا هو اول شيء بالنسبه ليا ان شاء الله جاي الخير. شنو هو لو سكري ديال الانجازات؟ لان انا كمقاول بطبيعه الحال كاي مقاول بيان سور كيدير المقاولة كيقرب على الربح. لو سكري الأول سي لو بلان ماركتين. ثقوا بيا الإخوان، سي لا بروميير فوا كنشوف لو بلان كارير ديالي. لأول مرة كنشوف حياتي قدامي، لأول مرة كنقول بالله عام شنو غنكون، من 3 سنين شنو غادي نكون،
هاد البلون دو مينيغاسيون لي زافونتاج اللي لقيت فيه هو انه غير لي حياتي وبدلني. ما يمكنش يونس كتيب يكون واقف هنايا وكيتكلم والحمد لله بكل طلاقه. البلون ماركتين كل مرحله علمتني بزاف ديال الحوايج وامتياز، وانا كنتعلمو فافور. لو سوكري الثاني اللي غنتكلم عليه اللي هو مهم بزاف سي لو برودوي. لو برودوي لانه هو السبب اللي خلى البلون ماركتين انه يشتغل. لا سوسيتي فوغيفر اللي الفونداتور ديالو ريكسمون عامين صاب البلون ماركتين راه خديت بريزونطاسيون بحالو ودار ان بلون ماركتين اللي هو جينيور. وبيان سور عامين وكيتسنى شنو هو لو برودوي اللي غيكون معاه. واش كان الطوموبيلات؟ كانوا لي زورديناتور؟ كانوا الحوايج؟ نو. لو برودوي شي حاجه اللي كنعيشوا بها في الكوتيديان ديالنا. لي برودوي بيان سور ما كاينش شي حد ما كيحسن الدونتيفريس، ما كاينش شي حد ما كيوصلش يعمل شامبوان. واش دو طون غير سالك شامبوان ما تعرفش تاخدو؟ واش دو طون غير سالك دونتيفريس ما تعرفش تاخدو؟ والحاجه المهمه بزاف هو انه اهتم بالبيانات. شكون اللي ما كيهتمش على البيانات؟ شكون اللي ما كيهتمش على البيانات؟ واش كاين شي حد ما كيهتمش على البيانات؟ لا ما سمعت والو. وكاين السي رشيد وكاين حتى لكم الجاد ياك. لو برودوي لو ما كانش هاد البرودوي هذا ولا ما كانش هاد لي كان كونوا مأكدين ان البون بروميي غاسو غيوصل واحد الحد ويوقف. علاش؟ لانه حنا هادشي كنعيشو به بشكل يومي. بيان سور انا كنت اول مستهلك ديال المنتوجات. استهلكت هاد المنتوجات علاش؟ باش نثق في البرودوي، لانه كاين بزاف ديال الناس كيخلعوا المساله ديال البيع. شكون اللي كيعرف يبيع هنايا؟ شكون اللي نهار الاول دخل اليوم كيقول كان كيعرف يبيع؟ شكون اللي ما كيعرفش يبيع؟ شكون اللي دخل فوغيفار ما كيعرفش يبيع؟ شكون اللي قال لنا حنا كنبيعو برودوي؟ حنا ما كنبيعوش، حنا كنبارطاجيو. شنو كنبارطاجيو؟ كنبارطاجيو التجارب ديالنا، كنبارطاجيو لي زيمونسيون ديالنا، كنبارطاجيو الاحاسيس اللي كنحسو بها من بعد ما كنستافدو المنتوجات. علاش؟ لان خصها مصداقيه. لانه كون ما كانش مصداقيه كونوا مأكدين ان البلون بروميي غاسو ما غيكونش وما غنشوفوش هاد النجاحات اللي كاين هنايا. بيان سور كنتسناو كتقولوا كيفاش كنشتغلوا بطبيعه الحال. غنوريكم بعض النماذج او بعض لي زاكتيفيتي، لانه لي زاكتيفيتي مهمين باش انه المنتوج انه يعرفوا الناس ديالنا ونثقوا فيه. بعد ما اننا كنستهلكوا المنتوجات اول حاجه كنديروا خصنا نبارطاجيو لي برودوي. فوغيفار شنو دارت قبيله؟ بيوسيلينوز. علاش درتو فوق تحت الكراسه؟ علاش؟ باش تيستيهم. كون مأكد اللي نتوما غتيستيهم غيبان لكم على البشره ديالكم شنو غديروا من بعد. ما تهضروش. كون مأكد الناس غيشوفوكم بشرتكم شنو كتستعمل؟ شنو تقول لهم؟ فوغيفار. عمليه بسيطه، بمعنى ما خصنا ماشي بالضروره غنهضروا على لي برودوي خصنا نتكلموا عليهم. نو، لو برودوي ديما كاين. كيف ما كتشوفوا لو ديتوكس كنا حنا اول مستعملين ديال لو ديتوكس. الناس كاين واحد الفكره كيقول بالنسبه للناس كيستعملوا ديتوكس باش يقصوا الوزن. نو، سي ازاله السموم. كنتيستيو لي برودوي كيما كتشوفوا كنجربوهم قدام الناس. ضروري من التجربه ولا من التجربه. الا ما جربناش ولا ما عطيناش الناس يجربوا كونوا مأكدين انه واخا تعيا ما تهضر ما الناس ما كيحسوش بيك. ضروري خص التجربه، ضروري من التجربه. كيما كتشوفوا دي موديل بعد الحمد لله لي زاكتيفيتي كنديرو كنتيستيو لي برودوي باك انفينيت، لي برودوي ليجيان، لي برودوي الحمد لله كوسميتيك، العنايه بالبشره كنستعملو كنخليو الناس يجربوا. احسن طريقه باش يمكن لاي شخص انه ياخذ المنتوج يجرب المنتوج. وهاد القضيه ديال التجربه يفو كيجرب كيدي مع التجربه ولو ما ياخذ المنتجات. ولي واحد النهار غيعيط لك يقول لك خاي بغيت نعمل هذاك المنتج واش باقي كدير فوغيفار. كيف ما كتشوفوا مجموعه ديال التجارب حنا اول مستهلكين ديال المنتجات. حنا سي لا فيترين ديال لي برودوي ديالنا، حنا سي لا فيترين ديال لو بروجي ديالنا. يعني بمعنى الا ما كناش كنجربوا المنتجات كونوا مأكدين راه المنتوج واحد النهار غيقول هادشي راه مزيانش. كاين بزاف الناس خداو المنتجات قال لك حنا هادشي راه ما بان لي ماشي هو هذاك. كنت خديتو مع واحد السيد كنقول له واش طاقت لو تيست واش تيستيتيه كيقول عطاني المعلومه ما كافياش. عطاو الناس يجربوا المنتجات. وكما كتشوفوا حتى بالنسبه للرجال خصهم يتيستيو لي برودوي. الحاجه الزوينه لقيتها في فوغيفار هو انني لو طون اللي جربت لي برودوي راكم شفتوني في البدايات ديالي باش كنت ما حد كنستعمل لي برودوي كوسميتيك لي برودوي اللي حطوا لي كومبليمون اليمونتير. شنو كنكتشف اننا حنا غادي كنصغارو. شكون اللي في المده طويله مع فوغيفار وشوف التصويرات ديالو واش دخل مع فوغيفار ودابا واش كاين الشباب ولا ما كاينش؟
واش كاين الشباب ولا ما كاينش؟ واش كاين الشباب ولا ما كاينش؟ كاين. راكم ساكتين. واش كاين الشباب؟ لي كومبليمون اليمونتير ما حد كتسهلكم، ما حد كتجرب لي برويد كوسميتيك، تهلاو المجار ديالكم. انا كيسحب لي كل فوغيمات، شنو كيسحبني؟ بالله راني عندي اليوم اللي كتسالت انا عندي بشرا، انا باش نستعمل. والامتياز اللي كنلقاو في هاد لي برودوي بيان سور، الامتياز اللي كنلقاو في هاد المنتوجات الحمد لله هو انه ما كتبانش على البشره. وغنقول لكم انطلاقا من هاد لي زيستوار ديال لي برودوي، لانه بلا برودوي ما كاينش نجاح. واحد الشاب تعرف على فوغيبار فيه فكر كيتصنت، سرق السمع، وقال السيده قال شنو انا كتكلم شي فوغيبار ما فوغيبار، كان كينتقد فوغيبار مزيان. السيده تبارك الله عليها حكم الثقه ديال المنتجات قالت له شوف قبل ما نهضرك على المشروع تيستي لو برودوي، وفعلا تيستي لو برودوي، وتبارك الله دار معنا ماناجر وحقق الحمد لله حقق شي حوايج بيان سور اللي ما كانش كيحلم بهم. مزيان هادي فوغيبار اللي دير هذا النجاح. كاين التجربه ديال المنتجات، غندوز لكم التجربه الثانيه. التجربه الثانيه ديال واحد الشخص تعرفت عليه كنحترمو بزاف، قطع الكارو ما نقولكمش لي برودوي بيان سور لا فولونتي ديالو، والمنتجات الحمد لله المكملات الغذائيه كانت الحمد لله اللي ساعدته انه باش يقطع الكارو، وكان كونتر فوغيبون. كان واحد السيلي مزيان لو طون جرب البرودوي الحمد لله، النتيجه شنو عطات؟ انه تبارك الله تا هو طلع ماناجر والحمد لله تا هو حق لي غير ديالو، وكان كينتقد المدام ديالو مدام اسماء تبارك الله السي كريم والقاسم مدام اسماء تبارك الله عليكم. التجربه الثالثه جميله بزاف. هاد السيد هذا حضر لي بريزونطاسيون حتى هو كان كينتقد فوغيبار. ما تخافوش الناس اللي كينتقدوا، انا بالنسبه لي اي واحد كينتقد راه اهتمام. تخيلوا هاد السيد هذا تجربه معلوميه ديال المنتجات عطات نتيجه في 5 اشهر، والحمد لله تبارك الله حتى هو حقق لو كراد ماناجر سينيور ايكل ماناجر اللي هو ياسين انكلوت. تجربه مو هذه، لانه اي ماناجر كيطلع لنا ولا اي واحد طلع لنا مورا تجربه برودوي. ندوزو الماناجر اللي مور هذه مراد المنص ياسين. هذا واحد الشخص كيعيش معايا في الدار، وانا واحد الوقيته بحكم الخدمه مشى وبعد علينا بزاف. قلت له اعترفت عليه الفوغيبار، قال لي انا معاك اخي يونس. تجربه في المنتجات مع الميداد ديالو الحمد لله عطى واحد النتائج رائعه، والحمد لله تا هو اصبح ماناجر سينيور وحقق الحمد لله مجموعه الانجازات مع فوغيبار. الاستاذ او الدكتور كتيب محمد فارس. التجربه المواليه انسه شابه مقتبله العمر ديالها، كانت يلاه بحال بدات تخدم، جات للدار قالت لي برودوي، قالت الوالده ديالها اش هادشي كتستعملي يا ويلي هادشي راه ما منوش، اشنو كديري؟ كتسمعوا هاد الهضره كتسمعوها ياك؟ كتسمعوها؟ هي لا كونفيونس ديال الوالده فيا الحمد لله. جربت المنتجات وعطاوها نتائج الحمد لله في التعليم، وعطاها طاقه، وشافت الوالده ديال التغييرات اللي هي مادموزيل شيماء الزمهري ماناجر سينيور اللي ماناجر. التجربه المواليه للامور هذه واحد الشخص كتعرفو مزيان، هاد السيده سي مون باران اللي تجربته الحمد لله كتشوفوها في السوشيال ميديا. انطلاقا من هذه التجربه والثقه ديالو في المنتجات الحمد لله راكم شفتوا دابا ايكل ماناجر اصار، والحمد لله حققت مجموعه الانجازات نيفو 1 نيفو 2 نيفو 3 مسيو امين لويزي. بيان سور من مورا هادشي كامل لا كولابوراسيون ديال مجموعه ديال لي ماناجر فوق 50 ماناجر. شاك ماناجر غتشوفو هنايا من مورا التجربه ديال المنتجات. اذا كخلاصه جربوا المنتجات، لما جربتوش المنتجات كونوا مأكدين ان لافير ديالك ما غاتمشيش بالتوازن. وبيان سور التجربه في المنتجات شنو كتعطي؟ كتعطي مدخول اضافي، وهذا المدخول الاضافي بيان سور هو اللي عطى فرصه للناس هما يدخلوا مدخول اضافي، وهنا كتكون لا سوسيتي حققت واحد الشيء دافير اللي اهلكم انكم تحققوا كاع لي تشالنج. وتبارك الله عليكم وتحياتي لكم والتوفيق للجميع. اليونس انكم تخدموا على هاد التشالنج، كونوا مأكدين لي التشالنج هما اللي غيحققوا لكم ان شاء الله كاع الشيء اللي بغيتوا ان شاء الله. ميرسي بوكو، شكرا على الاستماع ديالكم، شكرا. اليونس برافو.